السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناتكم حمي نفسك. في هذه الحلقة هذه بغيت ن partager معكم هذا المكمل الغذائي اللي الاسم ديالو gelée royale، او كما كنسميوه باللغة العربية غذاء ملكات النحل. فلا يخفى على الجميع لان غذاء ملكة النحل فهي عندها عدة فوائد على جسم الإنسان، ومن بين هذه الفوائد هذه وهو أنه يقوم بتقوية جهاز المناعة الجسم ضد الفيروسات، بالإضافة أنه كذلك كيعالج لنا حتى الناس اللي كتعاني من الزكام المفرط أو الناس اللي كتعاني من الكحة بشكل متكرر. فهذا الغذاء ملكة النحل فهو كيعالج لنا هاد الامراض هادي وامراض اخرى. فهاد المكمل الغذائي ديال gelée royale كيحتوي لنا على 100 كبسولة اللي كتكون على هاد الشكل هذا، كتكون على هذا الشكل كما تلاحظوا، يعني اللون ديالها ابيض. ومن المعلومات المهمة اللي خصنا نعرفوا على هاد الدواء هذا باش نستعملوه انه كيعطيوك انك تشرب من 2 حتى 3 الكبسولات في النهار. هذه من جهة اخرى انه يمنع منعا كليا على انك تعطيه الاطفال. حاجة اخرى اللي هي مهمة انك ما تشربش كبسولات اكثر من داكشي اللي عاطينكم هنا في النصائح. الا شربتي 4 تقدر تخرج عليك شي اعراض جانبيه، فلهذا يستحسن انك تشرب فقط 2 حتى 3 الكبسولات في اليوم، وتقسمها مثلا على انك تشرب وحده في الصباح وتشرب وحده في الغداء وتشرب كذلك وحده قبل النوم في العشاء. اما بالنسبة فين كيتباع فهو موجود في الصيدليات والثمن ديالو هو 180 درهم. هادشي اللي كاين يا اصدقائي في موضوع هذه الحلقة، كنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معايا فيها. نشوفكم في فيديو جديد مع معلومة جديدة، والسلام عليكم.